أبو الخدود لو ملقحش كلام زي النسوان ما يجلوش نوم، يطلع يهري ويهبد على النادي الأهلي وعلى كهربا وعلى أي حاجة تخص النادي الأهلي، فاكر إن هو لسه تحت ولاية ووصاية مرتضى منصور، وفاكر إن في ستار هيحميه فيما بعد. تحياتي لكل إخواتي وأخواتي الأهلاوية في كل مكان، يا رب تكونوا بصحة وبسعادة وفي أمان. كريم أبو حسين أو أبو الخدود اللي طالع يعني بأسلوب رخيص، يعني امبارح جبنا له فيديو وأول امبارح جبنا له فيديو، والأسلوب الرخيص ودس السم في العسل وقلة الأدب والسفالة على النادي الأهلي ما زالت مستمر. ما هو مش لاقي حد يلمه، مش لاقي حد يديله قلمين ويقول له انت هلا انت لسه ماشي على نهج مرتضى منصور. مرتضى منصور خلاص ماشي، المفروض يبقى عندك نوع من انواع الادب وتبص في ورقتك بدل ما حد يديك على وشك ويخليك تبص في ورقتك غصب عنك. الاسلوب الرخيص اللي كنت بتتبعه ايام مرتضى خلاص ده عصر وانتهى. هتجيب سيرة النادي الاهلي باقل حذاء هتتضرب بيه. ده مش من عوايدي ان انا اخرج عن النص او عن السياق، ولكن في ناس بالادب بيمشوا وفي ناس بقلة الادب بيمشوا. كريم ابو حسين او ابو الخدود فجأة كده ودون سابق انذار راح خبط في كهربا وخبط في النادي الاهلي ومخبط في محامي كهربا من غير سبب. لا حد قال له قسط ولا حد قال له احنا هندفع امتى ولا مش هندفع امتى. مش تصبر يا ابني؟ يمكن اصلا كهربا ما يدفعش الغرامه من الاساس. لا حد جاب سيره تقسيط ولا حد طلب تقسيط ولا العبط اللي انتوا بتحكوا فيه. كهربا مستني الاتفاق والتنسيق مع ناديه البرتغالي انه يقسم الغرامه بالنص. هو 1,200,000 وهو 200,000,000 بس. بيبقى في تنسيق بين الجانبين لان الغرامه كانت تضامنيه. فهمت؟ لحد قال هنقسط ولا هندي لك فلوسك بالتقسيط ولا بالتنقيط ولا حاجه. بتغني وبترد على نفسك عشان تاخد بونت لدى جماهير نادي الزمالك اللي بالمناسبه مش طايقاك وكل يوم بتنزل تهزيق فيك وانت جبله ما عندكش اي دم. طيب ما تيجوا كده نسمع ابو الخدود قال ايه وتعالوا لي مره اخرى عشان نكمل الفيديو بتاعنا. بس ما تنساش اخويا حبيبي الاهلاوي تدعمنا بلايك وشير الفيديو. اول مره تشوفني اول مره تخش قناتي تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وتختار كل الاشعارات عشان ما فيش اي فيديو يفوتك على قناتنا وقناتكم قناه كل الاهلاويه على اليوتيوب. اللايك مهم بالنسبه لنا يا جماعه، يا اللي بتتفرجوا وبتنسوا اللايك او بتطنشوا اللايك. اللايك بيرقي الفيديو. لو سمحت اعمل لايك عشان خاطر ربنا، اعمل لايك من فضلك، اعمل لايك. اللايك مهم، لايك مهم. شوف قلت لك كم مره عشان بعد كده لو لقيت الفيديو عليه لايكات اقل من المشاهدات هيبقى بقى ايه؟ انتوا بقى اللي مش عايزين قناتنا تنجح، وانتوا اللي مش عايزين الزملكاويه دول يترد عليهم باللي يستاهلوه، وانتوا عايزين بقى الزملكاويه يعني يبقى لهم شأن اكبر من شأننا. فهذا يبقى بقى ايه؟ قراركم واسلوبكم وانتوا حرين. سايب لكم لينك القناة الأساسية الأهلاوية على اليوتيوب، واحد عددها 53,000. أتمنى أن تشتركوا فيها لأن المحتوى اللي بينزل في القناة الأساسية اللي هي هناك غير القناة البديلة اللي هي دي. فاشتركوا هنا واشتركوا هنا وفعلوا زر الجرس هنا وهنا. تعالوا نطلع ونسمع ونشوف أبو الخدود قال إيه ونرجع نكمل كلامنا. يلا بينا. مختم حلقتي رسالة مهمة ويمكن دي منها معلومات ومنها يعني اتجاه فيما يخص تقسيط غرامة الهارب اللي خان بيه وهرب، مرفوض برفض تام ومرفوض نهائيا حتى مجرد الحديث او مناقشه هذا الاقتراح. وانا تواصلت مع عدد من الناس المسؤوله عن هذا الملف وتواصلت مع بعض المسؤولين عن اداره الكره وملف الكره، وهذا الامر مقفول بطفره ومفتاح ولن يتم السماح حتى بمناقشه هذا الامر. وده عليه اجماع زي كده قرار عدم المشاركه في السوبر، زي قرار اللجوء للدين، في حاجات كده بيبقى الجماهير كلها عليها اجماع، زي موضوع ان انت لازم تجري الانتخابات عشان انتخاب مجلس اداره، دي عليها اجماع من الكل بيرفض التاجيل، الكل برضه بيرفض
اي اقتراحات او اي مبادرات من محامي كهرباء من اداره احد الانديه لمجرد مناقشه تقسيط غرامه كهرباء. ده لم ولن يتم في هذا الملف داخل نادي الزمالك. نادي الزمالك محتاج كل مليم ومحتاج كل فلوسه تكون موجوده دلوقتي عشان نعدي من هذه الازمه ومن هذه الكبوه. وبختم حلقتي بمناشده معالي الدكتور اشرف صبحي واعضاء مجلس اداره اتحاد الكوره التدخل السريع والاستجابه السريعه لمبادره نادي الزمالك بجدوله المستحقات. والساده المحترمين في اداره مجلس اداره اتحاد الكوره عارفين انا بتكلم على ايه كويس. نادي الزمالك له مبلغ دولاري كبير جدا يقدر يفك ازمه القيد، يقدر يفك مشاكل كتيره جدا نادي الزمالك. لكن اعتقد او يعني استشعر بعض الامور ومش عايز يعني مش حاسس بفرضيه حسن النيه في هذا الامر ان اتحاد الكوره يعني مش عارفين ناخد الفلوس رغم وجود اتفاق من ايام المجلس السابق مستشار مرتضى واللجنه اللي راحت اجتمعت بالامس مع الاستاذ وليد العطار. لكن في امر مريب في مستحقات نادي الزمالك. اتمنى ان اداره اتحاد الكره السيد جمال علام والساده المحترمين اعضاء المجلس ان هم يقفوا مع الزمالك في هذه المحنه، يكون هناك مخرج ويكون هناك توصل لحل لارسال اموال نادي الزمالك لحساباته او للمسؤولين عنه دلوقتي عشان نبتدي نطلع من عنق الزجاجه ونعدي منها على خير وان شاء الله. عارفين لما الواحده تبقى متطلقه وتقول ده طليقي هيموت ويرجع لي، ده طليقي نفسه اكلمه، ده طليقي قال لي في التليفون انا نفسي اشوفك بس انا مش راضيه ومش راضي اعبره. بالظبط عامل زي الوليه المطلقه اللي طليقها مش طايقها ومع ذلك بتطلع كلام عليه ان هو عايز وعايز وعايز وهو اصلا اتجوز واحده غيرها ومش بيفكر فيها من الاساس. ده الوصف اللي يليق على ابو الخدود. ابو الخدود طالع بيقول ان احنا مش قولا واحدا من العهد ده والعهد اللي فات وايام المستشار ودي اول مره يجيب سيره مرتضى. قولا واحدا وباتفاق الاراء وبقى اجماع الاراء ان مفيش تقسيط للكهرباء. يا عم هو في حد قال لك اصلا قسط؟ هو انت بتغني وترد على نفسك؟ اصلا دي لجنه تسيير اعمال، يعني لا في ايديها تقول قسط ولا بسط. ومع ذلك حتى لو في ايديها اصلا الغرامه ما تتقسطش لسبب لان الجانب البرتغالي هيدفع كاش. هتقسط لكهرباء ايه؟ المبلغ كله هيدفع مره واحده لدى الفيفا او لديكم انتوا من خلال حساب معين انتوا تدوه للنادي الاهلي او تدوه للاعب والمحامي بتاعه وهو يدفع فيه هو الجانب البرتغالي. انت بتغني وترد على نفسك. لا حد قال قسط ولا حد قال يدفع بالتقسيط ولا بالتنقيط بس هو بص مش لاقي حاجه يقولها. هيقول ايه؟ النادي الاهلي العلامه الكامله وعامل احتفاليه ولا اعلى وحصد بطولات يعني ما شاء الله في كل اللعبات وهو يعني عمال يغني ظلموه بيتحايل على وزاره الشباب انها تسهل له مش عارف ايه. ودلوقتي بقى جمال علام حلو عليه سكر. مش ده جمال علام اللي كنت بتشتمه وتقول له لا يا جمال يا علام احنا عارفينك انت جاي مخبر انت جاي مش انت كنت بتردد الكلام اللي بيقوله مرتضى. دلوقتي بقى حلو والساده المحترمين اللي اسلوب رخيص وناس بوشين وقمه النفاق والتدليق. ايه يا عم انضفوا بقى انضفوا بقى. كهرباء هيدفع الغرامه بتاعته كاش تضامنا مع نادي البرتغالي وهيدفع الغرامه كامله متكامله. لا هنقسط ولا هنبسط. اهدى بقى وانبط وشوف لك بقى ايه لعبه غيرها والعبها. اصلا جماهيرك مش مستقبلاك ومش قبلاك ومش طايقاك. ادخل لجماهيرك من حته تانية. خلاص انت سقط قناعك. انت كنت خدام المعزول وما زلت. فشوف لك حاجه تانية ولعبه تانية. انتهى الفيديو بتاعنا. ما تنساش اخويا حبيبي الاهلاوي تدعمنا بلايك وشير الفيديو. اول مره تشوفني اول مره تخش قناتي تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وتختار كل الاشعارات عشان ما فيش اي فيديو يفوتك على قناتنا وقناتكم قناه كل الاهلاويه على اليوتيوب. بشكركم مره واثنين وثلاثه وعشرة. كان معاكم اخوكم هاني الشرقاوي والسلام عليكم.